السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد القرغلي من قناة ايتك برو. أحبتي، درسنا لهذا اليوم عن كيفية إنشاء VLAN Interfaces في المايكروتك، وكيف نقوم بإعطاء IP address لكل VLAN، وكذلك سوف نتكلم عن كيفية ربط ال PPPoE Server مع ال VLAN Interfaces. استخدام ال VLANs في الشبكات له عدة فوائد، والفائدة الرئيسية هي تجزئة البرودكاست دومين إلى عدة أجزاء، وكذلك هنالك عدة فوائد تنظيمية للفيلانز، منها تنظيم الترافيك الخاص بالشبكة. وكذلك نستخدم الفيلانز انترفيسز عندما يكون عدد البورتس على الراوتر محدود، أي غير كافي لتوصيل جميع الهوستس. وكذلك نستخدم VLANs interfaces عندما تكون السرعة بين الانترفيسز مختلفة. على سبيل المثال، عندما يكون لدينا بورت من نوع 10 جيج إيثرنت، ليس من المنطقي أن أقوم بتوصيل هذا البورت مباشرة إلى أكسس بوينت قد لا تتجاوز سرعته 100 أو 100 ميج. ففي هذه الحالة نقوم بتوصيل البورت إلى سويتش، وبعدها نقوم بتوصيل جميع الأكسس بوينتس أو الهوتس إلى ذلك السويتش. سوف أبدأ بعمل الكونفيجريشن على المايكروتك باستخدام الكوماند لاين انترفيس كما تعودنا سابقا. سوف أبدأ أولا بإعطاء وصف أو description لكل انترفيس باستخدام الأمر interface command number 0 command internet، وكذلك interface command 1 command internal network. الآن سوف أقوم بإنشاء الفيلانز، وذلك باستخدام الأمر interface VLAN add interface ether 2 name VLAN 10 والVLAN ID 10. وكذلك أقوم بإنشاء VLAN 20 بنفس الأمر ونفس الطريقة. الآن لدينا 2 VLANs. سوف أقوم بإعطاء IP address لكل interface وكذلك الفيلانز، وذلك باستخدام الأمر IP address interface add interface ether 1 address 201.102/29. سوف أقوم بإعطاء أكثر من IP address لإيثر 1، وذلك لأنني سوف أقوم باستخدام النات لمجموعة من البابليك IP وليس ل IP واحد فقط. الآن سوف أقوم بإعطاء IP address للVLAN interface. الآن انتهينا من إعطاء IP address لكل interface. سوف أقوم بإضافة default gateway باستخدام الأمر IP route add distance 1 gateway 201.110.0.1. الآن سوف أقوم بإضافة IP pool لكي نقوم باستخدامه مع ال PPPoE server، وذلك باستخدام الأمر IP pool add name VLAN 10
Right. الآن انتهينا من إضافة البول التي سوف نستخدمها مع ال PPP-oe server. سوف أقوم بإضافة ال PPP profile، وذلك باستخدام الأمر PPP profile add DNS server و local address 192.168.0.1 name VLAN 10 write limit 512K و remote address هو البول الذي قمنا بتحديده. وكذلك نفس الشيء سوف أقوم بعمل بروفايل ل VLAN 20. الآن انتهينا من إضافة ال PPP profile. سوف أقوم بإنشاء ال PPP-oe server، وذلك باستخدام الأمر interface PPP-oe server add default profile VLAN 10 disable no interface. سوف أحدد VLAN 10 وكذلك one session yes service name سوف أعطيه VLAN 10 PPP-oe. سوف أقوم بإنشاء PPP-oe server أيضا ل VLAN 20 وذلك باستخدام نفس الأمر. الآن انتهينا من عمل ال PPP-oe server. سوف أقوم بإضافة أو بعمل ال IP NAT وذلك باستخدام الأمر IP firewall NAT add action source NAT والشين هو source NAT والout interface هنا هو Ether 1.
والسورس ادريس هنا سوف أحدد الببليك IP الثاني أو 03 لكي يستخدمه في عملية النات. وكذلك سوف أقوم بعمل IP NAT للرينج الثاني الذي هو خاص بالفيلان 20. الآن انتهينا من إضافة الاي بي أو النات. سوف أقوم بإضافة بعض اليوزرز أو تيست يوزرز إلى البي بي بي او اي سيرفر لكي نقوم بتجربة جميع الكونفيجريشن، هل هي سليمة أو تعمل بشكل جيد أم لا. سوف أستخدم يوزر 1 لفيلان 10 وسوف أستخدم يوزر 2 لفيلان 20. الآن قمنا بإضافة 2 users إلى المايكروتيك لكي نستخدمهما في عملية التيست. الأول سوف يقوم بعمل كونكشن لفيلان 10 والثاني سوف يقوم بعمل كونكشن لفيلان 20. قبل أن أقوم بعمل تيست لليوزر سوف أقوم بعمل show running configuration للسويتش ونقوم بمشاهدة كيف تم عمل الكونفيجريشن للسويتش. كما تلاحظون هنا أحبتي لقد تم تحويل الانترفيس جيج إيثرنت 0/0 إلى ترانك، وقمنا ب كذلك إضافة البورت 0/1 إلى الانترفيس أو إلى الفيلان 10 و 0/2 إلى فيلان 20. وكذلك نقوم ب عمل تشيك للترانك انترفيس باستخدام الأمر show interface trunk. كما تلاحظون هنا لدينا انترفيس جيج إيثرنت 0/0 يعمل كترانك، والفيلانز الموجودة على هذا الترانك هي 1 الذي هو النيتف فيلان، وكذلك الفيلان 10 و 20. وكذلك نستطيع استخدام الأمر show VLAN brief. سوف نرى أن هنالك 2 VLANs على هذا السويتش، هي VLAN 10 و VLAN 20. الآن سوف أقوم بعمل check باستخدام 2 virtual machines ونرى هل أن كل شيء سوف يكون على ما يرام. لقد قمت بتوصيل Windows 7 1 هذا إلى VLAN 10 والفيرتشوال ماشين الأخرى إلى VLAN 20. نقوم بتجربة user 1. كما تلاحظون أحبتي لقد نجح الاتصال من user 1 إلى المايكروتيك.
وكما تلاحظون هنا لقد حصل هذا اليوزرز على IP من الرينج المخصص لفيلان 10، والجيت واي الخاص به هو الانترفيس أو الاي بي انترفيس الخاص بفيلان 10. لنذهب إلى user 2. كما تلاحظون أحبتي لقد نجح اتصال أيضا، وقد حصل هذا اليوزرز على IP من الرينج المخصص لفيلان 20. لنستعرض الأمر عن طريق برنامج الوينبوكس. كما تلاحظون أحبتي الأكتف كونكشن to users، واليوزر الأول أخذ الاي بي من الرينج المخصص لفيلان 10، واليوزر الثاني أخذ الاي بي من الرينج المخصص لفيلان 20. وهذه هي جميع الإعدادات الخاصة بنا. أما إذا ذهبنا إلى الانترفيسز فسوف نرى أن يوزر 1 أو الكونكشن الخاص بيوزر 1 هو تحت فيلان 10، والكونكشن الخاص بيوزر 2 أسفل فيلان 20. سوف أقوم بعمل ping من يوزر 1 إلى الإنترنت، وأقوم بتفعيل الديباج في الراوتر المسمى إنترنت. كما تلاحظون أحبتي فإن يوزر 1 عندما عملنا بينج إلى الإنترنت فإن السورس IP address هو 03، أي أن الناتنج التي قمنا بعملها تعمل بصورة صحيحة، وذلك لأنني قمت بربط فيلان 10 مع الببليك IP 03، وقمت بربط الفيلان 20 مع الببليك IP 0/3. لنقوم بعمل بينج من يوزر 2. وقم بتفعيل ديباج. كما تلاحظون أحبتي الآن السورس أدريس هو 04، أي أن النات تعمل بصورة صحيحة. إلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم. نلتقيكم في الدرس القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.